واش الاخوان، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ اليوم غادي نضرب لكم واحد الدورة صغيرة زويونه وسط الكبير، فين تيكون ال grutier ملي تيطلع الفوق ويلاه تيبدا العشيه. حنا كنخدمو بالليل. ملي يلاه تيبدا، شنو هو اول حاجة كيديرها ملي يلاه تيوصل؟ هانتوما الاخوان، تيجي هو بحال هذا، ها هو تيحيدو من ال chargeur بحال هيدا، يطلق غيحطو هنا. Channel 9. وتيرد. Channel 10. ها ال fréquence ديالو، داك الشيء مضبوط، وتيجي لهنا تيقد واحد البريري باش يلاه يقد به المجشطة، باش تيلعب مع شي واحد يكون معاه هو هذاك. هادشي اللي كان الاخوان، مرحبا بكم في هاد la cabine.